السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات، اليوم بغيت نشارك معكم واحد الكيكه ديال التفاح وبالقمح spécial، كتجي زوينه، كتجي رائعه. ونبداو على بركة الله. عندي كاس ديال السنيده ونديرو معاه ثلاثة ديال البيضات، ما شاداش الكاميرا. واحد العلبة ديال دانون ديال البنان، كاس ديال الزيت، نخلطو مزيان. جربت هذيك النهار ما صورتهاش معاكم، كانوا جايين عندي الضياف ودرتها بالزربه. عارفه ملي كيكون جاي عندك شي حد كتبغي تسربي دغيا دغيا دغيا، خاصو كيكون عالمك شي واحد حتى للدقيقه 90. وعجباتني، ايوا قلت علاش ما نعاودش نجربها ونصورها. غنزيد كاس ديال الحليب شوية بشوية. البنات، انا وليت كندير الحليب دافي شوية شوية دافي، ولا كيعجبني في الكيكه واحد شوية، بحال نقول غير كتدخل الكاسرونه صافي وكنحيدو. ملي كتعجبني كيكة ملي كترغوي ليا بحال هكا كنعرفها غتجي سلام. دابا شنو غنديرو؟ نشدو هاد القمح ونخويوه كامل ونمشي ندهن المول ونرجع معاكم. غادي نعاود نزيد القمح، عيني ميزاني. صافي دابا راكم عارفين القمح حتى هو راه بحال السميد، راه كيكون القمح اللي كيشرب. غادي نخليه، غنحولوه هنا، نحيد السلافه، وغادي نحك دابا هاد جوج تفاحات، غنحكهم في الحكاكه عاد. المهم نتوما معايا البنات. شوفوا غنحك في هاد الحكاكه الغليظة هادي، غنحك التفاحة هكا، راني غسلتها ونشفاتها، غنبقى ندور معاها بحال هكا. بجلوفها البنات. البنات التفاح هو حكيته قبلو على السطح ديال الماكينة، ولات كدير ليا السطح ما عرفتش علاش. شوفوا دابا شتي ها هو الشي شرب. ديما ديروا هاد الطريقة هادي، راك عارفين كاين، حيت كاين القمح بحال السميده. انا عندي داك القمح spécial مزيان، رقيق وزوين وكيشرب. جوج خمارات، ندير واحد العاشق ديال الخل، ندير عاشق عامرة ديال الخل، بسم الله. ما عليا البنات. البنات، دابا غادي ندير داك التفاح، غادي نوزعو بحال هكا. غادي ندير اللوز effilé. غادي ندير الزبيب مغسول. الشكلاط. يا رب لي كاين الظلمة هنا البنات. من بعد ما زينتها بالزبيب والشوكولاته واللوز effilé والتفاح محكوك، دابا غادي ندخلها الفران. انا راه حتى كنشعل الفران عاد كندخلها، كنكون ناقصه عليه البوطه، ما مجهد ما ناقص، بين وبين صافي، وكنخليها حتى كطيب على خاطرها. الا بقى خاصها شوية طياب كنشعل عليها من الفوق، ما بقاش خاصها صافي راه كنحيدها. ها نتوما معايا البنات. البنات، ها هي كيكة ديالي وجدات. شوفي اختي كيفاش جات، شوفوا جات اختي مذهبه. واش كيبان لكم ولا لا؟ انا عندي مشكل ديال الضوء. شوفوا كيفاش جات. دابا غادي البنات، شوفوا اختي كيكة ديالي كيفاش جات، ها هي جات رائعة. شوفوا جات مذهبه من الجناب. دابا غادي نقطعها واحد الطريف وشوفوها كيفاش. دابا غادي نقطعها، كتجي بحال البسبوسه. شوفوا جات صفرا وزوينه البنات، جات رائعة رائعة. راني جربتها وراني ضايقاها، كتجي زوينة البنات والله العظيم الا غير جربوها تستاهل التجربة. نحطو قلعه هكا. شوفوا البنات كيفاش كتجي زوينة. واللي وصل معايا حتى لهنا ما ينسانيش بواحد commentaire يكون زوين، واللي ما مشتركش في القناة يشترك. الى اللقاء.